لو عايز تتعلم اللغة الإنجليزية أو اللغة الفرنسية أو حتى اللغة العربية، جوجل قدمت لك حل عبقري وجبار، هو Little Language Lessons. دي أداة جديدة من جوجل متطورة من خلال جيميناي أو مبنية من خلال جيميناي. دي بتخليك إن أنت تقدر تتعامل بأي لغة أنت عايزها. يعني مثلا حصل لك موقف وأنت ما بتتكلمش اللغة الإنجليزية، فمن خلال Little Language Lessons الأداة دي هتخليك تقدر ترد على اي موقف. طيب هتدخل على Little Language Lessons، هسيب لكم لينك الويب سايت في الديسكريبشن تحت الفيديو، واول حاجه هتجيلك هي الصفحه دي مكتوب فيها Little Language Lessons، وهنسجل الدخول بالحساب بتاعك على جوجل اللي هو ساين ويز جوجل. بعد ما انت سجلت دخول، هو بيقول لك قبل ما انت تبدا، بيقول لك ان الاداه دي لسه جديده، فلسه هتتطور اكتر واكتر، فدي اول فيرجن ليها. فهنقول له I understand و continue. هيفتح لنا بقى الصفحة الرئيسية اللي احنا هنبدأ نتعامل من خلالها. في عندنا أول حاجة التايني ليسونز وسلانج هانج والوورد كام. طيب أول حاجة معانا، أنت دلوقتي عايز كلمة معينة، فأنت هتديله الكلمة دي فهيطلع لك عليها كلمات تانية ومواقف وجرامر وكل حاجة أنت عايزها هتلاقيها. تاني حاجة السلانج هانج، دي أنت بتتعلم اكسبريشنز جديدة من خلال السيكشن اللي هو بتاع السلانج هانج، وأنت ممكن تجنريت محادثة ما بين النيتيف سبيكر من خلال السلانج هانج. اخر حاجه اللي هي الوورد كام، انت بتقدر من خلالها ان انت تسكان اي كلمه، وانت عملت سكان لكلمه معينه فبيقدر يترجمها لك وبيقدر يطلع لك عليها محادثات ويعمل عليها كل حاجه انت محتاجها. فانت من خلال السكان ممكن حتى تتكلم مع الناس او حتى تفهم الكلام اللي مكتوب وتحوله لاي لغه انت محتاجها. فجوجل طبعا طلعت لنا الاداه القويه دي عشان نقدر نتعامل مع بعض وتبقى الحياه سهله في التواصل مع اي جنسيات اخرى او اي لهجات اخرى مختلفة عن اللهجة بتاعتك او اللغة بتاعتك. طيب هنبدأ مع اول حاجة التايني ليسونز وندوس على تراي ات. طيب انا دلوقتي مثلا هو مديني اقتراحات هنا كده. اول حاجة التايني ليسونز و ريليتيف فيكابيولري والجرامر وتيبس وشوية حاجات كده انت ممكن تعملها. فاحنا اول حاجة هنشوف اللغة اللي احنا عايزينها، فمثلا هنختار اللغة الإنجليزية وهنقول له بقى إيه السبب. فمثلا هو كان مدينا اقتراح إن إحنا عايزين مثلا ناخد تاكسي، فانا اقول له مثلا تيكينج ا تاكسي، انا عايز دلوقتي اخد تاكسي، وهنقول له جنريت. طيب دلوقتي هو بيقول لي في البريتش انجلش فور تيكينج تاكسي، ده هو بيقول لك ان هو دلوقتي انت ده ان انت عايز تاخد تاكسي وفي البريتش انجلش. لو انت عايز تعدل او تجنريت حاجه تانية او تكنسل خالص، فدي الكلمات اللي هي ممكن انت تقولها يعني. طيب احنا اول حاجه مثلا ادي تاكسي رانك، فانت مثلا ممكن تكون مش عارف تنطق كلمه فهتدوس على Taxi rank. تمام، هتدوس على الصوت هنا هيطلع لك الصوت بتاع الكلمه. وفي هنا تاني كلمه مقابل ليها مثلا Black cab. Mini cab. Hail. طيب فدي كل الكلمات اللي انت ممكن تستخدمها عشان تطلب تاكسي اجره مثلا من خلال شويه الكلمات دول. فهو دلوقتي انت قلت له انا عايز اعمل الحاجه الفلانيه فاداك ليها مجموعه الكلمات دي. طيب دلوقتي بقى انت عايز جمل، انت دلوقتي عايز جمله كامله. هو مقترح عليك جمله بيقول لك مثلا where would you like to go، فانت عايز تروح فين. او مثلا ده لو حد هيرد عليك يقول لك كده مثلا، فانت عايز تسمع الجمله ومش عارف تقراها او تسمع الشخص الجمله دي مثلا. Where would you like to go? فدلوقتي انت اتعلمت برضو اللهجه وتعلمت الجمله وسمعت الكلام بيتنطق ازاي. فانت دلوقتي بقى معاك كلمات وبقى معاك جمل على نفس الحاجه اللي انت عايزها، على نفس الموقف اللي انت عايزه. دي طبعا حاجه كويسه. انت دلوقتي مش هتضطر بقى ان انت تحفظ كميه كلمات وجمل ومش عارف ايه والكلام ده كله، لا انت كل الموضوع هيبقى ايه، انت دلوقتي في موقف معين. انا دلوقتي صحيت الصبح هشرب كوبايه شاي، هخرج بعد كده انزل افطر في الشارع، اروح الشغل، هعمل كذا هعمل كذا. فكل المواقف دي انت ممكن مع نفسك ان انت تترجمها، او اللي هو تقول بقى ليه الاداه دي انا عايز اعمل واحد اتنين تلاته وهتتعامل. فانت هتتعلم اللغه الانجليزيه من خلال المواقف اليوميه اللي بتقابلك، وكل حاجه هتبقى سهله وبسيطه مع الاداه دي. والاداه دي لسه في بدايتها، فهيضيفوا حاجات كتير جدا هتخلي ان انت تتعلم اي لغه هتبقى سهله جدا. او حتى انت ممكن ما تحتاجش ان انت تتعلم تقعد تدرس يعني، لا انت هو بالموقف هتترجم الحاجه وهو هيطلع لك الحاجات المقابله ليها او انت تنطقها ازاي او تتعامل بيها ازاي. فدي برضو اكتر من اختيار. Keep the change. Are you heading towards? فدلوقتي هتقدر برضو تشوف اكتر من حاجه. يعني انت مثلا هنا هتقدر تقول له سي مور يجيب لك مواقف تانية ونفس الكلام. طب احنا دلوقتي جينا خلاص على
اخر حاجه بقى التيبس بقى، فهو بيقول لك هنا، فمثلا هنا بيقول لك انت عايز تستخدم كلمه التيك دي ليه، ان انت عايز مثلا تستخدمها في ترانسبورتيشن او التنقل والكلام ده كله. فمديك تحت هنا شويه كلام برضو بيفهمك ليه هتستخدم كلمه تيك دي او هتستخدمها ازاي، وهنا مديك اكزامبلز عليها برضو بالصوت اللي انت عايز تسمعه. Let's take a taxi to the station. It's quicker. هي احلى حاجه طبعا في الموضوع النطق، انت هتتعلم النطق بطريقه كويسه جدا، فكل الكلام اللي انت عايزه هتسمعه وهيجيب لك بقى مواقف اكتر واكتر. طيب دي كده بالنسبه لاول سيكشن معانا اللي هو التايني ليسونز. هنرجع بقى للسلانج هانج، نفس الموضوع، هنقول له اللغه مثلا نفس الحاجه، احنا عايزين انجلش يو كي وجنريت. فده كده سيتويشن تقدر ان انت برضو تتدرب عليه وتفهم الكلام اللي فيه. وهنا جايب لك برضو هنا ايه سيتويشن تاني او جمله تانية انت ممكن تسمعها وتتعلم منها. Morning. These are rather smashing, aren't they? فطبعا زي ما احنا قلنا، انت دلوقتي كده سمعت اول جمله، يعني ده السيتويشن، الموقف اللي المفروض حصل، وده شويه بقى ايه شخصين بيقعدوا يردوا على بعض، فانت هتفهم برضو من خلاله الموقف كله، وده برضو هيزود فهمك اكتر للغه وفهم اكتر لطريقه النطق، وانت هتتعلم اكتر واكتر مع تاني جزئيه معانا اللي هي السلانج هانج. طب هنيجي بقى لاخر حاجه معانا اللي هي وورد كام. دي انت من خلالها بتقدر تسلكت برضو انا عايز هسكان لغة ايه، وهنوبن كاميرا وهنبص على الكلام اللي احنا عايزين نترجمه او الكلام اللي مكتوب عشان نفهم ايه الكلام ده. او حتى انت مثلا ماشي في الشارع ولقيت حاجة قدامك وصف لمكان معين وانت عايز تفهم بسرعة، فهتطلع الوورد كام وهيقول لك ايه ده ويترجمه لك، حتى ممكن يطلع لك مواقف عليه. فدلوقتي الوورد كام هتفهمك بقى كل حاجة من خلال ان انت تسكان الكلمة اللي انت عايزها. فدلوقتي جوجل عملت الأداة دي، وهي الصراحة أداة قوية جدا ومفيدة لأي حد عايز يتدرب على اللغة، يتدرب على النطق، يفهم لغات جديدة في حياته عشان يقدر يتعامل مع أي شخص حتى لو من جنسيات تانية. فالليتل لانجوج ليسونز دي أداة قوية جدا من جوجل، وهي مبنية من خلال جيميناي. الأداة دي هتتطور أكتر وأكتر وهتبقى اقوى، وهتطلع لنا ان شاء الله، ده بالنسبه للكلام اللي موجود في الاداه دي والتطورات اللي هتحصل، فالاداه هتبقى قويه جدا وهينزلوا تحديثات اكتر واكتر، ودي لسه اول فيرجن من الاداه. لو كنت مستمتع بالحلقه ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب، وتقول لي عايز تتعلم ايه في الحلقات اللي جايه باستخدام ادوات الذكاء الاصطناعي.